أنوارها أحمد قام شعت من القمرين ضاءت من الحسن ومن الشهيد حسين. بيت النبوة كم يزدان بالسبطين. أنوارها أحمد قام شعت من القمرين وعلى الصحابة من قد وقروا الحسنين وعلى الصحابة من قد وقروا الحسنين تعداد من صلوا لله في الحرمين. أنوارها أحمد قام شعت من القمرين ضاءت من الحسن ومن الشهيد